دبة اسطنبول حزينة. ليش؟ حورية برلين بدها تروح بكرة. حورية برلين بدها تترك اسطنبول. يعني حورية، يعني انت هلا باسطنبول. كان هيك اردوغان خسر وراح وطفش. برجع عن قريب. بشارفي ما يشوفكم اردوغان هيك عم تعملوا عنده باسطنبول. شايف اسطنبول؟ حيجيب البول ويقعدكم على الاسطنب، اسطنب والبول بتصير شو؟ انت اقعد على الاسطنب وتحتك البول، بتصير اسطنبول. ايخو. Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart. تفضل توني كوين، حلها معه اذا بتنحل، ما بتنحل حلها معه للعاب، معه انه عمره 70 80 سنه ما بيقتنع. Follow. بس بده يجي يصلي بيصلي على القعد على الكرسي. ديسك هلكني الديسك. هذا التقاعد المبكر هيك بيعمل ايه؟ شبه لابوه لجامبول، عرفتوه؟ اي واحد ابوه لجامبول هذا اللي نسيت شو اسمه. عارفين اكتر حاجة نفسي فيها ايه؟ ايه؟ نفسي في واحدة تكون اسمها جنى تقول لي بحبك يا هيما. نفسي. جنى اجبري بخاطره يا جنى، اضربي لك ضربة يا جنى. قبل ما نبلش هذا الفيديو عزيزي المشاهد ما تنسى تحط like comment share حبي بوبي، ويلا نبلش الفيديو، يلا نبلش الفيديو. كشفته عم عم خونه، عم خونه و كفوا الفيديو. قل اعوذ برب الفلق، شو هذا؟ لا شو هذا؟ انت مصاحب اندرتيكر. نسيت اعرفكم صاحبي جديد. ايه لا لا لا، شو يا عم؟ شو يعني وصلت معك انك تشلح قدام الكاميرا يا عم؟ ولو يا عم مفتونين بفخاضك يعني نحن مثلا ولا شو؟ ولا مين يلي بده هلا ينبسط انه شاف فخاضك؟ يي يا لطيف، اوعى اوعى يحكي حدا، يحكي العم يا جماعه، مع متضايق مصمت. هيدي شو هيدي؟ قوة التشليح ولا شو؟ يعني شو بدك انت هلا؟ لا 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 لا، خير خير يا اختي، مين دقدق؟ قولي لي، خبري، احكي لي، فضفضي لي. شلحك فوق شو شلح؟ شو شو شل بهدلني، دق دقني دق دقني، شل شل حقوقي دمرني يا. يلا اتكل على الله، ما عرفنا شو القصة يعني، بس الله يهدي الأحوال. شو فينا نحكي أكثر من هيك؟ يلا حيل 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 حيل، صف عمرك يا ولد. يقصف عمرك عن جد، يقصف عمرك. اي صحيح. لا طول بالك يا مجنون، لا دير بالك، ديروا بالكم يا جماعة حدا يلطش هيدي البنت اللي معه لأنه شكله مجرم، شكله قتال قتلات. الصياعة أدب. صحيح. ايه ايه هضائيات كمان هجمت معه. شو في يا اخوان؟ ايش في؟ والله مثلي مثلك مش عارف شو في، شو صاير؟ ايش في؟ مش لهالدرجة. لا يا جماعة مش هيك بيجيبوا مشاهدات، مش هيك، في 100 طريقة غير هيدي تجيبوا فيها مشاهدات يا عم.